السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كلكم بخير. نصلي على النبي عليه افضل الصلاة والسلام، وندعي لاخواتنا في غزة، فلسطين، جنوب لبنان، سوريا، العراق، اليمن، السودان، مصر، كل البلاد. ربنا معاهم، ربنا ينصرهم نصر عزيزا مقتدر. اللهم نصرك الذي وعدت. بشكر كل اخ واخت خارج مصر وداخل مصر، على راسي والله. بحبكم قوي، ربنا يديمكم نعمة في حياتي يا رب، وانتوا السند والعون بعد ربنا. بشكر حضراتكم، بشكر الناس اللي معايا في قناتي، نورتوني وشرفتوني. انتوا تاج على راسي. حطوا لنا اللايكات. سامحوني ان انا بجد مش قادره اتكلم في الفيديو ده، حتى انا كمان ما نزلتش امبارح فيديوهات بسبب اللايف اللي كانت عاملاه الخالة حلمية. اقسم بالله العظيم يا جماعه انا كنت ببكي لدرجه ان انا دخلت لها في الكومنتات وبقيت اقول لهم يعني انزلي يا خاله، اعملي محضر للناس دي. اللي اسمه فيسو ده، انا اسمك غريب قوي، انا مكسوفه انطقه والله العظيم. الشاب اللي نده عليها وهي قاعده بتعمل لايف وبتكلم زاهيه على اللي هي عاملاه فيها وفي بنتها وفي طارق اللي هربان وسايب البيت وخايف طبعا. كلهم على شاب زي دوت لوحده. هقول حسبي الله ونعم الوكيل في الاخت اللي عملت كده في حلمية. احنا عارفين طبعا كل المشاكل دي بسبب اختها زاهية، بسبب ان الخالة حلمية فاتحة قناة وبتسترزق منها وبتاكل عيش منها. حلمية اللي ياما تعبت واشتغلت عند الناس وكافحت. هي انا مش عارفة بجد يا زاهية، انا مش هقولك يا داهية ولا ام الدواهي ولا الكلام ده كله، انا هقولك باسمك زي انا ما متعودة لما بطلع انتقد اي حد انا بقوله باسمه. فبجد اللايف يا جماعة اللي كانت عاملاه الست حلمية، وكانت فاتحة لايف وبتتكلم طبعا على طارق ابنها، وان هو عيال زاهية قدام ابنها طبعا، لان طارق وحيد يا جماعة. احنا عارفين ياما زاهية طلعت على نرمين واتهمتها وخاضت في عرضها. بصراحة مش انا بس اللي بقول كده يا جماعة، احنا متابعين الناس دي بقالنا كتير جدا. الخالة حلمية كانت فاتحة لايف، وعم دسوقي الراجل بجد اللي قطع قلوبنا كلنا. لو انا يا جماعة مش مجمعة الكلام قوي والله العظيم انا ما نزلت فيديو امبارح بسبب الموقف او اللايف بتاع الخالة حلمية، وهو عم دسوقي نايم على الكنبة كده وحاطط الكالونة في ايده ومعلق محاليل. الراجل بيبكي يا جماعة، بيبكي واعوذ بالله فعلا من قهر الرجال. بيعيط على بنته اللي خالتها خاضت في عرضها، بتشتم طارق ابن اختها، مسلطة عليه يا جماعة. عاملة ما يعمل بصراحة في اختها وولاد اختها، لدرجة ان مسلطة ناس راحوا فتشوا شقة نرمين واموال العامة طبعا، وكانت بتتهمها ومبلغة عليها ان هي عندها ذهب وعندها عملة يعني. نفس القصة لما بقى برضو بلغت على لبنى، لكن للأسف أختها لبنى ما كانتش موجودة ساعتها في البيت، كان ابنها زياد وفعلا اتقبض عليه، وكلنا طلعنا واتكلمنا في الموضوع ده. خلينا دلوقتي يا جماعة في بجد الأزمة الكبيرة اللي كانت فيها الخالة حلمية من أختها زاهية. يعني للأسف أنا مش عارفة أنت أختي إزاي. حقيقي بجد مسلطة ناس على اختك، طلع عليها وهي في اللايف يا جماعة. واحد بينده عليها من تحت، بينده بيقول يا طارق، فالخالة حلمية بكل نية صافية قالت له طارق مش هنا، طارق مش موجود، اتاري ده فيسو. اخصى عليك وعلى اسمك والله. فهو ده بينده عليه عشان يقول لها اقفلي اللايف يا مرة يا كذا، اقفلي اللايف، انت ايه اللي بتقوليه ده خرجت له يا عيني وهي مرعوبة، حتى ما عرفتش تصوره، ما عرفتش تاخد لقطات منه كده من وشه، لقطة بسيطة قوي، لان طبعا دي ست يا جماعة مهما كان، وراجل من الشارع عمال معلي صوته وبيشتمها ويقول لها انا هقتل ابنك كذا وكذا. فبجد الخالة حلمية رجعت وكملت اللايف تاني. قلبي معاكي والله. يعني انا بقى عايزه اتكلم كلمتين بجد. شفنا ام الولد دوت اللي اسمه فيسو طلعت للخالة حلمية، هم كانوا بيجروا ناعم بمعنى اصح يعني،
وشويه وطلع عليها وخد امه، حتى للاسف ما احترمش امه وقال لها تعالي انت ايه اللي بتعمليه دوت، ويعني قال لها لفظ مش حلو بصراحه. ام بيسو ديت ولا فيسو. المهم شويه والخاله حلميه برضو فاتحه اللايف وبتكلم الناس، لقينا اخوها حماده جاي. طب انت يا حماده معلش، انتوا مش اخوات والله العظيم لما تسيبوا واحده ضعيفه زي دي؟ يعني احنا كنا عمالين نكتب لها في الكومنتات يا ريتنا جنبك، يا ريتنا كنا جنبك، كنا فعلا وقفنا للراجل اللي هو ما عندهوش ريحه الكرامه، ان هو رايح لواحده ست يتهجم عليها في بيتها. حسبي الله ونعم الوكيل. بنقول لك يا زاهيه، قبل كده ولادك راحوا تهجموا على حماده وضربوا مرات خالهم، وتهجموا برضو على طارق ورفعوا عليه السكاكين والمطاوي. انتوا ايه يا جماعه؟ انتوا ايه بجد؟ فين بجد الشرطه او حكومه كتامه بلدهم؟ فين بجد الناس العمده اللي هناك او الناس الكبيره؟ واضح يا جماعه ان مفيش رجاله انا اسفه، يعني الموضوع بقاله بتاع 6 سنين اخت بتاكل في اختها. يعني زاهيه ما شاء الله عليها مستقويه بفلوس الداعمين زي ما بنقول. ولادها انا شايفاهم عصابه، والله دول عصابه. لما يروحوا لخالهم وهو فاتح لايف يخشوا عليه ويضربوا مرات خالهم ويشدوا التليفون منهم. وعبد المجيد راح قبل كده ضرب طارق بالقلم على وشه، ابن حلميه، ورفع عليه السكاكين، لولا ابن عمته ابن عمة طارق طبعا خرجهم بره الشقه. ايه يا جماعه ده؟ احنا فين بجد؟ احنا فين؟ احنا في غابه؟ لا البلد فيها قانون. سامحوني لو انا انفعلت شويه عم تسوقي. بجد قطع لنا قلبنا والله الراجل اللي مش قادر يعمل حاجه. هو على الفطره راجل غلبان. الست حلميه لوحدها، فين اخواتها الرجاله؟ فين اخواتها الرجاله؟ فينك يا مصطفى يا اللي انت عشان زاهيه ما شاء الله مهنياك يعني هقول ايه، التكييفات اللي بعتها لك وده والفلوس والدنيا، فطبعا انت جاي مع الحته الرايقه. عيب عليكم والله تسيبوا اختكم حلميه لوحدها كده. بس معلش العيب عليك يا خاله ان انت كنت فعلا، دي كانت فرصه ليكي، كنت رحتي وجبت لهم الحكومه وخدتهم وهم يعني هو بيهلل من الشارع كده. لما راجل زي ده، انا مش عايزه اسميك راجل والله، لاني لما تشتم الخالة حلمية كده وهي قاعدة في بيتها محترمة، وانت بعلو صوتك في الشارع يا اللي اسمك فيسو، ايه ده؟ ايه بجد؟ لا احنا في بلد قانون بجد. القانون لازم يشوف حكاية مع الناس دي. صراحة الخالة حلمية يا جماعة، الست دي والله احنا لا معاها ولا ضدها، احنا بنطلع نقول المحتوى، احنا مش عارفين اللي بينهم ايه، بس واضح من اللي هم بيظهروه علينا. الخالة حلمية ما هي معانا بقالها كام سنة بتطلع بمحتواها زي الفل. اللي ما يعرفش القصة عشان الفيديو ما يطولش، ان كل ده زاهية غارت من حلمية عشان كانت بتطلع معاها في الاول، وبعد كده قفلت لها قناتها، وبعد كده يعني حكاية طويلة قوي مسيرنا هنطلع نحكيها حتى لو هنحكيها في لايف. فبصراحة الخالة حلمية فاتحة القناة تاكل عيش يا جماعة. بنقول لداعمين زاهية لموا نفسكم شوية. الفلوس اللي فرعنت زاهية على اختها، الاخوات بياكلوا في بعض يا جماعة. انا شايفة الخالة حلمية ملهاش حد والله. حتى انت يا حمادة اتصلت يعني اتكلمت فيسو دوت وقلت له طب احنا عايزين نعمل قعدة ايه؟ ما هو كده هيركبوكوا طبعا. قعدة ايه وكلام فاضي ايه ده؟ احنا يا ستات اهو قسما بالله لو احنا جنب الخالة حلمية لكنا رحنا ووقفنا وقفة رجالة. ايه يا حمادة بجد ما عجبتنيش اللي انت بتعمله ده. الخالة حلمية ضعيفة يا جماعة، ست غلبانة، ست عايزة تاكل عيش. انا شايفاها ان عشان ضعفها ده هم راكبينها بصراحة. لكن ربنا يطمنك على ابنك. الست حلمية عيطت عياط جامد وقالت لها لو طارق ابني جراله حاجة قدام ولادك التلاتة حقك طبعا. انت ما عندكيش الا بنت وولد. يا ما اتهموا بنتك نرمين وفي خاضوا في عرضها وبعتوا لها الاموال العامه بهدلوا شقتها. لا وزاهيه طالعه في اللايف تقول دي حلميه كدابه، ده ما حدش راح لنرمين. يا سلام. واللي احنا شفناه ده ايه؟ انت ست كدابه والله، مع ان انا ما بحبش اغلط في حد. انت ست كدابه. الخالة حلمية لا غبار عليها. هتقولوا لي بقى انت في صفها، قولوا اللي انتوا عايزين تقولوه يا جماعة. اللهم لك الحمد.
ما احنا صباعنا مش تحت ضرس حد، ولا حد بيطلع يقول لنا قولوا ايه وما تقولوش ايه، او انتوا مع مين او مش مع مين. لا، احنا مع الخالة حلمية قلبا وقالبا، لان الست بقالها كذا سنة على اليوتيوب محدش شاف منها اي حاجة وحشة، لدرجة ان زاهية بتطلع تبهدلها وتغلط فيها ومسلطة ناس عليها، والخالة حلمية مدت ايديها للصلح كذا مرة، لكن للأسف هو ده اللي ركبهم عليك يا خالة حلمية. لو كنت شديدة معاهم، بس للأسف هنقول ايه، كل اخواتها مقاطعينها، وما فيش الا يمكن لبنى وبنت واختها رانيا التانية وحمادة. لكن انا شايفة حمادة بصراحة، انت اول ما كانت الخالة حلمية فتحت اللايف عندها وكانت بتعاتب الناس اللي هم ظالمين طارق، فالمفروض انت كنت اول ما شفت اللايف بتاع حلمية كنت جيت جري، مش تيجي لما احنا بقينا نكتب لك في الكومنتات يلا يا حماده روح لحلميه، حرام عليكم انتوا سايبينها لوحدها. ده احنا كنا هنتجنن والله العظيم. انا دخلت يا جماعه القناه بقيت عماله اكتب بايدي واسناني، لان شايفه عم تسوق الراجل عمال يعيط على بنته وشرف بنته ومش قادر يعمل حاجه. انتوا ايه يا جماعه، مفيش في قلوبكم رحمه؟ شنطه العلاج قد كده محطوطه على جنب الخاله حلميه، الخاله حلميه بتعيط من قلبها فعلا، العياط طالع من قلبها لدرجه والله يا جماعه ما قدرت اسجل فيديو امبارح بسبب اللايف ده. حقك علينا يا خالة حلمية، والله قلبنا وجعنا، قلبنا معاكي، احنا كلنا معاكي، كلنا معاكي. بنطلب يا جماعة من حكومة او شرطة كتامة او كتامة البلد بتاعتهم دي يتحركوا بجد، لان زاهية مش هترتاح الا لما في شاب من الشباب، ان كان طارق او ان كان حد من الثلاثة ولادها هيقع، لازم هيحصل قتيل بجد بسبب المواضيع دي. شايفين فيسو دوت واللي معاه بيقولوا هم مش هيسيبوا حقهم، هياخدوا حقهم من طارق. يعني انا بسجل الفيديو ده وكان فاتح لايف، وهنتكلم ان شاء الله برضو تاني في فيديو تاني باذن الله عشان ما اطولش على حضراتكم. هو حاكمين على طارق تقريبا، ما عرفش يدوله، هو طالع يقول 20 شبشب على وشه. ايه قله الادب اللي احنا شايفينها؟ هو انتوا هترجعوا لايام زمان ولا ايه العصا؟ هي انتوا عصابه ولا ايه؟ لا بجد، الكبير في اكبر منه، في حكومة بلدنا، في قانون تقدر توقفكم عند حدكم. وانت يا زاهية لم الدور شوية، لان كده هيقع حد، حرام عليكم. احنا شايفين يا جماعة ان مفيش رجالة، مفيش ناس كبيرة. الخالة حلمية صعب قوي ان هي واقفة لوحدها كده، بنتها نرمين بقينا نقول لها يا نرمين روحي اقفي جنب والدتك، بقت تقول والله انا مش في البيت، انا محجوزة بابني في المستشفى. راعوا ربنا يا جماعة، نرمين ابنها تعبان وقاعدة بيه في المستشفى، حلمية واقفة بطولها. راعوا ربنا، هيجيلكوا يوم يا ظلمة. حسبي الله ونعم الوكيل في كل ظالم. انا اسفه يا جماعه ان كنت اتنرفزت او صوتي عالي شويه، حقكم عليا. منظر الخاله حلميه وعم تسوقي قطعوا القلب بصراحه. بشكركم حبايب قلبي، شكرا جزيلا. لو عجبكم الفيديو ما تنسونيش باللايك والاشتراك وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لحضراتكم مني كل جديد. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. باي باي.